السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام متتبعين قناة تعليم الكهرباء من الصفر. في حلقة اليوم إن شاء الله سوف أقدم لكم كيفية توصيل إشارة الضوئية للطريق. نبدأ بالمكونات. عندنا المصابيح، عندنا مصباح الخضراء، الصفراء والحمراء. هنا ثاني كيف كما راكم تشوفوا. دونك درت دو كوتي فوالا. الديجونكتور كما راكم تشوفوا، وجدت هذا الدومينو باش نخدموا به. وعندي لي تروا كونتاكتور افيك رولي دو تومبوريزاتور طرافاي كما راكم تشوفوا. طرافاي فوالا. دونك عندنا تروا، عندنا مفتاح الضغط للتشغيل او لو بوطون مارش اللي هو الاخضر، والبوطون اري اللي هو روج فوالا. دونك نبدا على بركه الله. دونك نبداو بهذو، نبداو بسيركويت بيسونس باش هكذا تكون سهله الحاله. دونك نروحو نجيبو فازيناتر بور شاك كونتاكتور. درت له فازيناتر كما راكم تشوفوا. جيت من الديجونكتور كما راكم تشوفوا، رحت البورني دو بيسونس تاع الكونتاكتور، ومن بعد منا رحت للدوزيام كونتاكتور، ومن بعد من الدوزيام كونتاكتور رحت للتروازيام. هكذا يكون عندهم كاع فازيناتر كما راكم تشوفوا. دونك فازيناتر هذا جا لهنا، منا جا لهنا، وهذو يروح للديجونكتور فازيناتر تاعنا كما راكم تشوفوا. نركب بهذه الطريقة. دونك هذه تاع لو روج الكوتي، ونديرهم مع لو فير تاع الكوتي غوش بار اكزومبل. فوالا بهذه الطريقة. فوالا هذا مع هذا. باش كي تشعل لو روج في الكوتي واحد اخر يشعل لو فير، ويزيد جون مع الجون باسكو كيف ستاناريا ديكاجمون. دونك يشعلو في رحبة. لو جون مع لو جون، هذا عنده جوج خيوط وهذا عنده جوج خيوط. فوالا كيما راكم تشوفوا لو جون. دونك الوسطانية. هنا ثاني الاورانج ولا الجون كيف. دونك نديرهم بهذه الطريقة. فوالا. وندير لو روج من الكوتي غوش ومع لو فير تاع الكوتي دروات كما راكم تشوفوا. فوالا. دونك لو سيركويت بويسونس، لو روج دو كوتي دروات يشعل مع لو فير الكوتي غوش. ستادير كي يشعلنا الكوتي غوش بالفير، الكوتي دروات يشعل بلو روج. اذا شعل بالفير الكوتي غوش تاع لي دو كوتي. دروك ندير لو جون. دونك لا ريو ديجاجمون صافي دير يكون في الوسط. فوالا كما راكم تشوفوا في السيركويت بويسونس. دونك الكا 1 الكا 2 والكا 3. ونزيدو هذو الاخرين.
نقلبوهم هكذا. دروك نبداو في كيما قلت لكم. دونك درت لي دو فيل تاع لو فير افيك لي دو فيل تاع لو روج، درتهم في الكا A1 في الكا AM1 في البروميي كونتاكتور، ودرت الجون افيك لورانج في الكونتاكتور كا AM2، ودرت لو روج لو فير في الكا AM3. فوالا. دروك نبداو في السيركويت كوموند تاعنا. دونك نروحو نجيبو لافاز، من لافاز نروحو للبوطواري تاعنا كيما راكم تشوفوا. عنده الكونتاكت 1 2 كيما راكم تشوفوا. دونك سي فيرمي او روبو، سي ان كونتاكت فيرمي او روبو. فوالا. دونك البوطواري نروح لافاز، ومن بعد كي نخرج من لافاز نروح تبعو برك بالعقل. فوالا. دونك نبرونشيه في لافاز في الديجونكتور تاعنا. دونك جينا من لافاز البوطواري، خرجنا من الدو. دونك جينا من لافاز الان تاع البوطواري، من الدو نروحو هذا الدومينو باش تكون عندنا البوان دو كونيكسيون كبيره. فوالا. دونك هادو كاع نحتاجوهم، سي بور سا وجدت هذا الدومينو نديرهم هكذا. فوالا. ومن بعد دونك جيت من لافاز كما راكم تشوفوا. لافاز رحت البوطواري للان، وخرجت من الدو رحت هذا البوان دو كونيكسيون تاعي كما راكم تشوفوا. شنتيتو كاع باش يكون عندنا لي سال. ومن بعد نخرجوا من هذه النقطة، نخرجوا فوق منها لهنا من هذا البوان دو كونيكسيون كما راكم تشوفوا. خرجت وين نروح البوطون مارش. البوطون مارش اللي عنده 3 و 4 ندخلو في 3 البورني نيميرو 3 تاع البوطون مارش تاعنا بهذه الطريقة. دونك 3
هكذا. ومن بعد نخرج من الكارت تاع البوطون مارش. دونك خرجت من الكارت تاع البوطون مارش. ونروحو نكريو ثاني لو بوين دو كونيكسيون باش هكذا كي نروحو لابوبين نديرو الدومينو تاعنا. نورمالمون يروح ديريكتومون لابوبين لا سورتي تاع البوطون بوسوار، بصح انا نجمعهم باسكو كاين بزاف لي فيل اللي يجيو. فوالا خرجت من الكات رحت هاد البوين دو كونيكسيون. دروك باش نكملوه حتى يخلص. نزيد نجيب واحد اخر منه. فوالا وين نروح للتروا. دونك نروح لو مانتيان تاع الكونتاكتور الكا ام 1 كما راكم تشوفوا. نروح ل 13 14 تاعو الكونتاكت اوفر. دونك سي ان كونتاكت اوفر اوروبا يكون مفتوح كي ما تكونش لابوبين. نحي الكونتاكت باش تشوفوا. فوالا كيما راكم تشوفوا عندنا 31 32 سي كونتاكت فيرمي اوروبو. هذا الفوقاني عنده لي بوا تاعو، وهذا اللي مفتوح تاع لتحت كيما راكم تشوفوا. دونك ندخلو منه. فوالا دونك جيت بالبوين دو كونيكسيون ثاني. نروح ثاني نخرج من 13 14 نروح هاد البوين دو كونيكسيون. دونك يرجع لهنا باش يخرج الخيط واحد برك يروح لابوبين. نجيبوه لهنا باش تشوفوا هذا الدومين تاعنا. هذا هو. دونك جو كيف من لافاز وحده. دونك نخرج منها من 13 نخرج من 14 دخلت من 13 خرجت من 14 في الكونتاكت اوفر ثاني يروح هذا الدومينو كيف. وزيد نروحو ثاني كيف من البوين دو كونيكسيون توجور كما راكم تشوفوه.
تاعنا. بوان دو كونيكسيون يروح ل 67 68 تاع الكا ام 3 كيما راكم تشوفوا. سي ان كونتاكت ثاني اوفر اوروبو كي تكسيتي لا بوبين ابري ان طون يغلق الكونتاكت تاعو. هذا ثاني يروح لا ميم شوز لهنا كي خرج كما راكم تشوفوا كي يخرج يروح هذا الدومينو. دونك الدومينو هذاك اللي كرييتو قبيله. دونك نخرجو دونك نروحو هذاك من البوينت كونيكسيون ندخلو في البوطون مارش. نخرجو في البوطون مارش يجي هذا في جهه البوينت كونيكسيون كما راكم تشوفوا يجيو كاع بلاصه وحده. ومن بعد نخرجو وين نروحو الكونتاكت فيرمي اوروبون تاع الكا ام 2. هادو كاع يروحوا لكا ام 2 الكونتاكت فيرمي تاع الكا ام 2. نزيد نحيد هذا. دونك ندير له الخيط نخرجوه. دونك في ثلاثه كاع. دونك نجيو كاع من البوينت كونيكسيون اللي قلت لكم. دونك من الخرجه تاع البوطون اري، من الخرجه تاع البوطون اري يروح للدخله تاع البوطون مارش. نخرجوا نروحوا للبوينت كونيكسيون هذا ونروحوا ل 13 14 كونتاكت اوفر اوروبون تاع الكا ام 1 يخرج يجي لهنا. ونروح ل 68 67 68 تاع الكا ام 3 لي طومبوريزاتور يجي لهنا. ومن بعد كيف واش نديرو نروحوا الكونتاكت فيرمي اوروبو تاع الكا ام 1 باش يغلقنا هذا الكونتاكتور كي يكسيتي هذا باش يغلقنا السيركوي تاعو. دونك كما قلنا قبيله هذا سي ان كونتاكت فيرمي اوروبو كما راكم تشوفوا. فوالا نخرج دروك نروح لابوبين تاع الكونتاكتور. دونك خرجت لهنا كما راكم تشوفوا. رحت دروك نروح لابوبين تاع الكا ام 1 باش يكسيتيني لابوبين تاع الكا ام 1 تاعي كما راكم تشوفوا. نروح ل A1 ولا ل A2 كيما كيف نروح لهنا ولا لهنا كيف. فوالا دونك لو سيركوي تاع الكا ام 1 خلصنا. دروك نبداو في الكا ام 2. نبداو في الكا ام 2 توجور نرجعو لا سورتي تاع البوطواري. من لا سورتي تاع البوطواري وين نروحو
هذا يروح للرولي عفوا للرولي تومبوريزاتور تاع الأ. هذا هو، هذا يبلاصي لهنا باش ما يجيناش برك. راك نبلاصيوه هكذا باش يكون كلش واضح. دونك نروح الكونتاكت اوفر اوروبو 67 68 تاع لو رولي تومبوريزاتور كا ا 1 فوالا. دونك جيت من البوان دو كونيكسيون، رحت لهنا فوالا. دروك نخرج نروح لابوبين. نروح لابوبين الكا ا 1 الكا ا ام 1 كما راكم تشوف. واش يصرى لهنا كي تكسيتنا هاد لابوبين كي نبداو السيكل تاعنا تكسيتي لابوبين ا 1 يبدا الطو يحسب. ابري ان طون اللي ريغليناه في هذا الطومبوريزاتور واش يدير. دونك كي يغلق هذا السيركوي يكسيتينا لابوبين تاع الكا ام 1. كي تكسيتي هاد لابوبين يخرج هذا اون سيرفيس وهذا يبدا ثاني يبدا باش يدخل التروازيام. ونروحو نديرو المانتيان تاع توجور نرجعو للبوان دو كونيكسيون تاعنا كيما قلت لكم. عفوا لهنا هنايا درت ليرور كي يخرج لهنا ثاني كيف نديرو البوان دو كونيكسيون. باسكو لو كان نديرو هكذا ستادير فوالا. دونك جيت من البوان دو كونيكسيون دخلت من رولي تومبوريزاتور باش يكسيتيني هاد لابوبين بصح لازم حتى نفوت منه باش كي يشعل هذا يخرج لي هذا. دونك نعاودو خرجت من البوان دو كونيكسيون رحت رولي تومبوريزاتور. من خرجت تاع رولي تومبوريزاتور يجي من البوان دو كونيكسيون ثاني لهنا فوالا. نديرو الدومينون ومن بعد هذا يروح للمانتيان توجور من البوان دو كونيكسيون نروح للكونتاكت اوفر اوروبو تاع الكا ام 2. كما راكم تشوفوا لهنا هذا. ومن بعد كي نخرجوه نروحو ثاني كيف البوان دو كونيكسيون هذا ثاني يروح للدومينو كيف
ومن بعد هذا في زوج. فوالا دونك خرجت من لي طومبوريزاتور، جيت لهاد الدومينو وخرجت من كونتاكت 13 14 تاع الكا ام 1 الكا ام 2 بليطون. رحت هاد الدومينو، نخرج من هذا الدومينو هكذا. ما قلت لكم دونك جينا من بوينت كونيكسيون. دونك سي لا سورتي تاع البوطون اري تاعنا كما راكم تشوفوا. دونك لا سورتي تاع البوطون اري، جينا للبوينت كونيكسيون. بوينت كونيكسيون رحنا ل 13 14 تاع الكا ام 1 دونك سي لو مانتيان. ومن بعد ثاني ولينا الاخر، ولينا البوينت كونيكسيون كيف لا سورتي تاع البوطون اري. جينا من 67 و 68 وخرجنا من 68. فوالا دونك جاو في زوج لهنا. دونك واش ندير دروك؟ نروح للكونتاكت فيرمي اوروبو تاع الكا ام تروا باش كي تكسيتي هاد لابوبين يطفينا هذا الكونتاكتور. ومن بعد كي نخرج نروح لابوبين اللي هي هذه. دونك سي لا سورتي البوطون اري كما راكم تشوفوه. وين نروحو؟ نروحو الكونتاكت اوفر اوروبون تومبوريزي تاع الكا ا 2. هذا باش كي يخلص الوقت تاع الاورانج يشعلنا هذا ويطفينا هذا. فوالا من بوينت كونيكسيون. دروك نخرج نروح ثاني نكريو بوينت كونيكسيون واحد اخر. بعد نخرج درت صافي شي دونك خرجت جيت من البوينت كونيكسيون ولا بلا سورتي تاع البوطون اري. جيت للطروا، خرجت من الكا تاع الكا ام طروا. ومن بعد يجي يتلاقى مع فوالا يتلاقاو هنا في البوان وحده. وهذو يروحوا الكونتاكت اوكسيليير اوفر اوروبو
عفوا، فيرمي اوروبو ستادير يكون مغلوق، ومن بعد يروحوا لابوبيت. فوالا. ولا هنا نروحوا للبوطون فيرمي اوروبو. استنى نحي هكذا. لاسورتي تاعو. فوالا. دونك دخلنا من الان وخرجنا من لو دو تاع الكا ام ان، ستادير الكونتاكت فيرمي اوروبو تاع الكا ام ان. دونك جا واحد للكا ام 3 الكونتاكت اوفر اوروبو، خرج جا لهنا، ومن بعد الثاني من البوطواري خرجنا رحنا للرولي تومبوريزاتور تاع الكا ام 2 وخرجناه. راحوا في زوج كما راكم تشوفوا، راحوا في زوج، راحوا الكونتاكت فيرمي اوروبو تاع الكا ام 1 ونخرجوا نروحوا لابوبين كا ام 3 باش كي تكسيتي هاد لابوبين بلي طون. كي تكسيتي هاد لابوبين يفيرمينا هذا ستان فيروياج. دونك درنا النتر كما راكم تشوفوا، النتر هذا يروحوا لي بوبين، خاصنا جوست لو نتر. فوالا. دونك عندنا البوطون هاد الخضر، سيت ان بوطون مارش. لهنا لو بوطون روج بور لو بوطون، سيت ان بوطون اري. كما راكم تشوفوا عندنا كلش. دروك نشوفوا اسكي تمشي ولا ما تمشيش. دونك شعلنا الديجونكتور، نبداو نشعلو، نضغطوا على البوطون فير باش سيت ان بوطون مارش. كما راكم تشوفوا هنا شعلت الخضراء، في بلاصه واحده اخرى شعلت لو روج. دروك راحت الاورانج في زوج كما راكم تشوفوا. دونك في الكوتي فوالا، الكوتي واحد اخر لهنا شعلت لو روج، لهنا شعلت الخضراء. دروك يولي السيكل وحده روبولوط. فوالا كما راكم تشوفوا. ابري ان طو تشعل. نطفي الضوء باش تشوفوا مليح. دروك نضغطوا هنا باش تطفى، ونطفي الضوء باش يبانو مليح لي لومب. كما راكم تشوفوا هنا شعلت لو فير وهنا لو روج. دونك فوالا ابري ان طون تشعل لورانج، يشعلوا لورانج في جوج لاري و ديجاجمون. لهنا لو فو فير، هنا لو فو روج. دروك يولي يعاود السيكل. فوالا كما راكم تشوفوا. فوالا يعاود السيكل وحده. اذا حبينا نطفيو نتكاو لهنا. فوالا راهي. إلى هذا لقد وصلنا إلى نهاية حلقتنا اليوم. أتمنى أن استفدتم. إذا لديكم أي سؤال أنا في الخدمة، اللي يحب السيركوي والمخطط تاع هذا، يبعث يخليني الكومنتير نبعثها له في الفيسبوك تاعو، يخليني الفيسبوك تاعو ولا الجيميل تاعو باش نبعثها له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى الحلقة القادمة إن شاء الله.